يومكم معطر بذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله. خاوتي خياتي، شباركم مليح؟ لاباس في هذا رمضان؟ ما راكوش متعبين؟ ما راكوش؟ اليوم جيت معكم بوصفة شربات. شربات درتها déjà، درت شربات ولكن عندي plusieurs شربات. اليوم شربات تاعي درت القارص الاصفر مع قارص الاخضر، مع شريت un pot de yaourt تاع citron، وهنا عندي noix، عندي نعناع درتو هنا، نعناع ماشي حاجة واحدة، 4 ولا 5 نعناع. هنا المبشور، هنا كنت بديت déjà درت المبشور الاخضر مع le jaune. هنا كيفاش نبداو؟ ندير لكم على بركة الله. نحكم une casserole، هذه كاسرونه، نحكم ندير هذاك المبشور. درت زوج خضوره وواحدة صفراء. نحكم ريتله ونص تاع الماء، ريتله ونص تاع الماء، نشلل الخضرة. بسم الله، طاحت لي. voilà، زيد هنا شوية. نحطها فوق النار، هذه نحطها فوق النار. نديرو كاس ماء، مازال ما جبتش السكر نسيتو، ولكن دوك نجيبو. شوية نحطها شوية. راني نهضر غير بشوية parce que عندي بنتي تقرا مع ال prof، مع البروفيسور تاعها في الدار. صافي راني نهضر غير لقمة بلقمه، راني نهضر غير بشوية. هنا نبداو نجيبو récipient، ديري un récipient ولا ديري واش حبيتي. انا عندي هذا ال récipient هذا. هنا نحكم ال récipient تاعي ونحكم citron ال vert هذاك وال jaune. استنى je vais montrer. هنا نحكمو نقطعو الطريقة اللي تحبيها. هنا تشوفي الا فيه وسمو ما فيهش. هكذا le vert ما تلقايش فيه لب هذاك le jaune، تلقاي حبه jaune. ما نكذبش عليكم، واحد الباربس لقيتها تاع سمو عفتها، شريتها العام اللي فات، شريتها ما عجبتنيش. ندير في داري خير اختي، تاع داري propre نقية. اللب هذاك نحوه، شوفوا قلت لكم تلقاوها في ال jaune ما تلقاوش في ال vert. اللب نحوه، شوفوا شوفوا هذا ال blanc نحوه. نحي voilà، نحي هذا الزايد. نجيب هنا هاي شوفوا، راكم تشوفوا راح نجيب فيها هنا كيما تحبوا القارص، صح d'après la famille، d'après ما ندير. ماشي حاجة، شوفي نخليه شوية باش نسحقو، ندير غير هكا. راح نجيب السكر، عندي السكر تاع الحجرة، ما عنديش بودخ، معليش ندير 3 6 9. 12 15 درت verre. نتوما تحكموا ديروا الكاس بالكاس، un verre تاع تشربوا به قهوة اللي تشربوا un verre. Voilà انا درت تاع ال morceau، عندي تاع ال morceau، ندير تاع ال morceau. هنا نجيب الحطيطه ونحرك، نجيب الحطبه ونحرك، parce que انا درت لكم السكر تاع هكا. هنا نحكم زوج ريشات تاع الملح، voilà نديرهم نستنى هذا كي يتغلى باش نرمي كلش على خطره. Voilà هنا تحركي، voilà ها زيزو ما كاش بغويه، كاش بغوي حتى في الحطيطه. دوك نشوف كي يغلي نوريه لكم. Voilà يغلي parce que هذا يقعد السوايع باش نوريكم الطريقة. دوك تشوفوا، شوفوا هنا بعد ما غلا، شوفوا جبت لكم غلا يعني كلش. شوف نعاود نشد باش يزيد يهبط لي وهنا نحرك، هنا نحرك ونخلي القارص هنا كما راكم تشوفوا. ندير نحكم نشوف نحكم نغلفو مليح هكذا، يقعد زوج سوايع. ياغوت مازال ياغوت هنا يقعد 2 heures، نخليه 2 heures ونعاود لكم. هنا كما راكم تشوفوا انا راح ندير معاكم دوك نوريكم. خليتها قلت لكم خلوه نحل. هنا كنتو تشوفوا يديا غسلتهم، نعم الكافي فيهم، شوفوا شوية في الماء، نزيد نعاود نروح نغسلهم. تسمعوا العين كي تعود ديرها. ها من يديا زيدت غسلتهم، نمسحهم في الطريشنه، راني نمسح بهم في الطريشنه باش نوريلكم. نشعل الضو الله يطول علينا، ندخل يدي مليح باش نعصر هذاك نعصر مليح. نعصرهم مليح غير باليد. نروح نغسل يديا. جبت غشنا هنا نصفيه. نجيب الباسوار سمحولي التليفون كان يصوني، سمحولي. هاكي نعجنو هنا. قلت لكم غير 3 الماء هاكا نصفيه هكايا، عاد نديرو في هاد الكبيرة. déjà باش نوريكم غير la couleur، شوفوا la couleur، شوفوا la couleur، شوفوا بدات تعطي la couleur. نصفي ونشلل هذا voilà ريتلا تاع الماء، ما تزيدوا لها ما تنقصوا لها. انا نعجن هادو بسم الله، نحطو هنا ونعاود نصفيه وما نشلل. هنا نحكم la boîte تاعي تاع الياغوت، نحكمو حتى برك. نحكم هنا la boîte تاعي تاع ال yaourt nature. باش نهبطها نحللها بالعقل. ندير هنايا هناكم على بالكم بلي حنا ما عندناش واسمو العطور تاع القارص، l'extrait تاع القارص. على بالكم بلي هما يديروهم ب l'extrait. انا دوك ندير لكم un extrait، عندي deux extraits دوك تشوفوا. عندي l'extrait تاعي هاوليك تاع القارص، ها هو راح نديرو. ندير كمية شابه هكذا cuillère تاع ال citron، هاو تاع القارص، كلش قارص. رحت باش نشري الشربات، لقيتها بزاف تاع القريع، non seulement في القريع يقدرش خدموها، ما نكذبش عليكم عرفتها. Deuxième des choses، العام اللي فات وقيله شريتها انا وحده حبيبتي، كنا رحنا لباربيس وقيله 3 اورو، هاد الخطرة 4.50 اورو. هنا نزيد نعصر القارص، اهو نحكم حبه قارص نزيد نعصرها. ها اي ياغوت تاع اي ياغوت تلقاوه في الكارفور، في Auchan، في تلقاوه تاع قارص تجيبوه ديروها حبه، ماشي شرط تكون même Actimel، راهم كاين Actimel تاني. عصا القارصه تاعي voilà. باش ن présenter ها لكم نخليه شوية، نخليه يزيد واحد ربع ساعة هكذاك نعاود لكم نقول لكم. ها هو الموخيتو، ها موخيتو شربات، سمحوا لي. هاي الشربات كيفاش تجي، شوفوا شحال تجي هايلة وسهلة. هنا زدت درت النعناع، اللي يحب يحط النعناع كيما تحبوا، وانا درت السكر اللي يحب يدير السكر، انا نكتفي بهذاك السكر اللي درته، نكتفي بزاف بزاف. هذه هي، هذا هو. نقول لكم likez و abonnez و partagez قناتي، قناة خير، سمحوا لي قناتي قناة خير. صحة رمضانكم وصحة فطوركم. باي باي.